الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. سورة الجاثية سورة مكية. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بهذين الحرفين حاء ميم، الحاء والميم، فهي إحدى الحواميم السبع. وقد مضى القول في الحروف المقطعة، وأن أمثل أقوال أهل العلم فيها أنها أدوات تنبيه أو رمز من الله تبارك وتعالى وإشارة إلى الحروف التي هي حروف العربية والتي نزل القرآن بها. ونزل القرآن بالتحدي، يتحدى الكفار بأن يأتوا بسورة من مثل سوره إن كانوا صادقين في أن النبي صلى الله عليه وسلم افترى هذا القرآن، فهم مثله، بشر مثله، فيهم شعراؤهم وكتابهم وأدباؤهم يعني أهل الفصاحة وأهل البيان، فليأتوا بسورة من مثل سوره في مثل القرآن حلاوة ونصاعة وفصاحة، ولكنهم عجزوا عن ذلك. فهذه إشارة إلى هذا التحدي الذي يحمله هذا القرآن، وهو هذه المعجزة الباقية من الله تبارك، معجزة الله تبارك وتعالى الباقية والحية لهذا النبي الكريم محمد صلوات الله وسلامه عليه. فهو البرهان والبيان الباقي على على مدار بقاء الإسلام، لتبقى هذه المعجزة متعددة كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: ما من رسول أرسله الله إلا وأوتي ما على مثله آمن البشر، ما على مثله من المعجزات والآيات، وكان الذي أعطيته وحيا أوحاه الله إلي فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة. فهذا إشارة إلى هذه المعجزة الإلهية المنزلة على عبد الله ورسوله محمد صلوات الله والسلام عليه. حاميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم جملة يخبر الله تبارك وتعالى فيها، جملة اسمية من التي مستقرة في في الإخبار. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم، تنزيل هذا الكتاب
سمى الله تبارك وتعالى يعني هذا القرآن كتابا لأنه كتب في السماء، كتبه الله تبارك وتعالى في السماء في اللوح المحفوظ، كما قال تبارك وتعالى في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. فهو في هذه الصحف المطهرة التي يقرأها يعني أهل السماء، يقرأها ملائكة الله تبارك وتعالى في السماء، فهو مكتوب، كتاب مكتوب في السماء، ثم كتاب يكتب في الأرض ليكون الكتاب ذلك الكتاب على الحقيقة الذي يعني إذا أطلق كتاب فهو الكتاب، هو الكتاب حقيقة الذي هو أشرف يعني الكتب، لأنه كلام الله تبارك وتعالى، وفضل كلام الله تبارك وتعالى على سائر الكلام كفضل الله تبارك وتعالى على سائر خلقه جل وعلا. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم، يعني أنه منزل من الله. الله لفظ الجلالة، اسم الله تبارك وتعالى علم على ذات الرب تبارك وتعالى بمعنى الإله، وكل أسماء الله تبارك وتعالى عائدة إليه بعد ذلك، فهو الاسم الأعظم الذي إذا أطلق الله فإنه ينصرف عند كل يعني الخلق إلى رب السماوات والأرض المنسوب له خلق هذه السماوات والأرض وخلق العالم كله سبحانه وتعالى، العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد، فكل شيء في قهره وتحت أمره سبحانه وتعالى. فالله هو العزيز الغالب سبحانه وتعالى الحكيم الذي يضع كل أمر في نصابه، فكل أمر من أوامره الكونية القدرية أو الشرعية الدينية هو على مقتضى العلم، فكل أوامره سبحانه وتعالى قد هي حكيمة وموضوعة في مواضعها الصحيحة. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم، ومن حكمته سبحانه وتعالى إنزال هذا الكتاب على عبده ورسوله محمد صلوات الله وسلامه عليه. ثم قال جل وعلا: إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. تأكيد من الله تبارك وتعالى في السماوات والأرض. في السماوات والأرض يعني في خلقها أو ما فيها من ما تحتويه السماوات والأرض لآيات. السماوات كل ما علانا فهو السماء، كل ما علانا فهو السماء، بدءا بهذا السحاب المسخر في السماء، النجوم التي زين الله تبارك وتعالى بها السماء الدنيا، ثم 7 سماوات بعد ذلك فوقنا، ثم الكرسي، ثم العرش. كل هذا ما علنا فهو السماء، والأرض التي نحن عليها. فهذه السماوات الله يخبر بأن في خلقها وفي خلق الأرض آيات، ولكن للمؤمنين. طبعا هذه الآيات لا يمكن أن يحويها عد ولا يشملها كتب، لأنها قد تضمنت من الاتساع والشمول والحكمة أمور لا يمكن يعني أن يعني يستوعبها أي كتب ولا أي عد ولا أي لأن في كل ذرة من ذرات هذه السماوات والأرض آية عظيمة، وتحت كل ذرة من العلوم ومن الأسرار ما لا يمكن إحصاؤه. الذرة الجزيء أصغر جزيء من جزئيات هذه المادة فيه من الأسرار قد اكتشف الناس في داخله من الأسرار أمر عظيم جدا. فيه نواة، في إلكترونات تدور حول هذه النواة، تختلف كل يعني هذه الإلكترونات باختلاف المواد المختلفة وهي في حركة، وأمر لا يرى من الدقائق التي لا ترى ولا بأعلى يعني المكبرات يمكن أن ترى. هذا في الجمادات. أما في الأحياء فإن كل خلية من خلايا الإنسان، من خلايا الحي الموجود، عبارة عن عالم كامل كأنه مجرة كاملة، ما فيه وما استودع الله تبارك وتعالى في داخله من الأسرار، الأمور التي تفوق الوصف. بصمة الوراثية، كل ما
هو من شأن هذا الإنسان ما يشكل خلقه، الأمراض الموجودة فيه كلها في داخل هذه الخلية. الناس الآن عزلوا أكثر من 1600 جينة من الجينات، كل جينة مكلفة بعمل من الأعمال، وهناك من المكونات ما لا يمكن للإنسان مهما بلغ من عمره أن يصل إلى يعني نهايته ويدرك كل الموجود فيه. فكيف إذا كان هذا في الخلية الواحدة، فكيف بهذه الموجودات كلها؟ هي كما قال الله تبارك وتعالى: ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. لا يمكن للبحر لو تحول مدادا وللأشجار كلها أن تتحول أقلام وتكتب علم الله تبارك وتعالى، كلمات الله تبارك وتعالى لا يمكن أن تحصيها. ففي السماوات والأرض من أسرار الخلق ومن عظيم صنع الله تبارك وتعالى ما آيات لا يمكن لعقل أن يعني يحيط بها وأن يبلغ مداها. ففيها آيات عظيمة، لكن للمؤمنين أهل الإيمان الذين لو يعني عرفوا بعض هذه الآيات لا شك أنها دلالة يعني لهم على الإيمان بالله تبارك وتعالى. من هذه الدلالات هذا الخلق العظيم، وأنه لا بد أن يكون موجده إله قوي قادر قاهر. فإنه من يستطيع أن يضع الشمس في مكانها والأرض في مكانها، وأن يجعل كل كوكب من هذه الكواكب السيارة التي رآها الناس الآن ويطلعون لها يرونها رأي العين الآن في مداراتها ومساراتها، يضبط حركتها ودورانها على هذا النحو، سواء كانت حول نفسها أو حول أجرام أخرى أكبر منها كالمجموعة الشمسية التي تدور حول الشمس، ويضبط هذا الأمر بهذا الضبط بحيث أنها لا تتأخر ولا تتقدم جزء من مليون جزء من الثانية. الشمس والقمر بحسبان. ثم من الذي يخلق هذا الخلق المتسع على هذا النحو؟ قال مجرة من مجموعة النجوم التي نعيش فيها، لو أردنا أن ننطلق لنخرج منها إلى مجموعة أخرى، مجرة أخرى من مجرات هذه النجوم، نحتاج إلى ملايين من السنين حتى نخرج، وبسرعة الضوء اللي هي أعظم سرعة عرفها الإنسان، سرعة الضوء، سرعة البرق. فكيف بما عداها من ملايين المجرات، المجموعات هذه يعني الكونية والشمسية التي خلقها الله تبارك وتعالى. لا شك أن خالق هذا إله بلغ يعني قدرته وعظمته لا يمكن أن تقع تحت يعني الوصف ولا يعني إدراك العقول. فالعقل يبقى عاجز عن إدراك مخلوقات الله تبارك وتعالى، وإذن لا بد أن يكون خالقها أعظم منها سبحانه وتعالى. وقد قال سبحانه وتعالى: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. فالآيات التي تؤخذ من خلق السماوات والأرض آيات عظيمة جدا، دلائل عظيمة على علم الله وقدرته سبحانه وتعالى، وأن كل ما عداه ممن تدعى له الإلهية باطل. كيف يعني يرى هذا الخلق العظيم ثم ينسب بعد ذلك الألوهية إلى بشر يأكل ويشرب وينام ويضعف وينسى، وقدراته جدا محدودة وضعيفة جدا؟ ما هو البشر هذا بالنسبة إلى هذا الخلق العظيم؟ ما إنسان بشر يعني حتى لا يستطيع أن يدير بعض ما في جسمه من هذه الأجهزة العظيمة المركوزة فيه. لا هو الذي يعني يحرك قلبه النابض ولا نفسه المتردد
ولا منظم حرارته في جسمه، ولا ينظم دورة دموية. هو بديت ما لا ليس له من فعله في ذاته كبير غنى، إنها فعله فعل الإنسان للمحافظة على كيانه فعل جدا يعني بسيط جدا، إنه يسعى، يأكل، يشرب، يغسل الأذى عن نفسه، أمور ديت. لكن أين هذا من ما يحتاجه هو ليبقى كائنا قائما، وأن يشتغل كل ذرة من كيانه بعمل منتظم مضبوط تماما. كل خلية من خلاياه لابد أن تعمل عملها المنضبط، وإلا حصل فساد، حصل سرطان، حصل كذا، حصل ديت، حصل فساد. فكيف هذا فلا شك أن يعني الآيات العظيمة في خلق السماء والأرض آيات عظيمة جدا. بعض هذه الآيات لو الإنسان يعني أدركها لكانت آيات عظيمة له للإيمان بأن الله ليس كمثله شيء، وأن هذا الإله الذي خلق هذا الكون إله عظيم بكل معاني العظمة، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير، قوي مهيمن بالغ علمه كل شيء سبحانه وتعالى، وسعت رحمته كل شيء. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم. في خلقكم أي آيات في خلق الإنسان هذا النحو، كل ذرة من ذراته. خلقكم الإنسان مستوي الخلق، انظر يعني طول اليدين، طول القدمين، وضع العينين في مكانها الصحيح، استقامة الإنسان، بشر، تكريمه. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ثم لما يرجع الإنسان إلى بداية خلقه يجد أنه لم يكن شيئا، ثم أنه بدأ بهذا الشيء يعني الضعيف، حيوان منوي من الرجل وبويضة من الأنثى، وأنه تلقح كان خلية واحدة، أصبح وصلت هذه الخلايا إلى مجموعة خلايا، ثم إلى مضغة غير مخلقة، ثم مضغة مخلقة، ثم من تدرج الخلق وأطواره إلى أن أصبح خلق آخر. عندما نزل من بطن أمه كان خلق آخر مختلف عن البدايات تماما. وين هو من نطفة يعني قذرة إلى هذا الخلق المختلف تماما، خلق عنده هذه القدرات العظيمة. أولا ما هداه الله تبارك وتعالى أن يمتص الثدي، أن يبكي، أن يضحك، ثم بعد ذلك أن يكون القدرة على التعلم، ثم يشب، ثم بعد ذلك ينشأ نشأ آخر بإدراكه وفهمه وعلمه وين هذا من البدايات. فخلق الإنسان يعني بهذه الصورة وبهذا التدرج ومن لا شيء إلى هذا الشيء العظيم آيات عظيمة جدا. وفي خلقكم، والإنسان لو أخذ يعني كل جزئية من جزئياته وبدأ يبحث عن الأسرار التي فيها والعظمة التي فيها، تركيب العين والآيات التي فيها، الأذن تركيبه والآيات التي فيها، اليد قبضة اليد وما فيها من الأعصاب والعروق والأربطة التي ربطت هذه، والسلاميات التي تشكل هذه، ثم ما أدى هذا إلى المنافع العظيمة ليد الإنسان في النفع. يد أعظم آلة، يد الإنسان أعظم آلة موجودة يعني من آلات هذا الكون، آلة تستطيع أن تكتب الخط الرفيع دي نقطة الرفيعة وتشكل هذه وتضرب الضرب الشديد، تتحرك في كل اتجاه. هذا ديت عقل الإنسان وتفكيره. انظر عمليات التي يقوم بها. لو أردنا أن نقيم إنسان فيه قدرات الإنسان نفسه لا يمكن البشر أن يعني شوف قمنا ريبوت حطينا فيه من كل يعني الأدوات والاختراعات والكمبيوترات، مهما
يعني بالغنا، فلا يمكن أن نأتي بنخلق يعني وشبيه لهذا الإنسان. فلينظر الإنسان هذا الخلق العظيم. وفي خلقكم وما يبث من دابة في جنبات هذه الأرض، البث، النشر، توزيع، من دابة. انظر يعني، خذ ملايين الملايين من أنواع هذه الحشرات والهوام والطيور والزواحف والمفترسات والأنعام، كل يعني دابة من هذه الدواب آية من آيات الله تبارك وتعالى. والله تبارك وتعالى أعطى كل دابة من هذه الدواب خلقها وهداها إلى سبيلها، هداها إلى طريق معيشتها، كيف تعيش، كيف تجمع قوتها، كيف تدخره، كيف تعتني بصغارها، كيف تحافظ على يعني دورة حياتها. أمور مذهلة من يعني العلوم تحت كل دابة مما خلقه الله تبارك وتعالى. وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون، آيات من آيات الله، علامات، دلالات واضحة، لكن لقوم يوقنون. يوقنون يعني يصدقون ويعلمون علم يقيني ثابت، يعلمون بما علمه الله تبارك وتعالى به، بأنه خالق هذا الكون وهو مدبره وهو مسيره سبحانه وتعالى، وأن له أمد ينتهي إليه وله نهاية، وأن الناس لا بد أن يلاقوا ربهم سبحانه وتعالى، وأن الله له شرعة وله منهاج لا بد أن تسار، وأنه لم يخلق خلقه عبثا ولا خلقه سدى. كل هذه يعني أهل اليقين يصدقون بها عندما يروا هذه آيات الله تبارك وتعالى في الخلق. واختلاف الليل والنهار، اختلاف الليل والنهار خصائصا ووقتا، فالله تبارك وتعالى جعل الليل والنهار يجري على هذه الأرض التي نعيش عليها، ولولا هذا الجريان المستمر والمتابعة المستمرة لما بقيت حياة. لو كان ليل دائم انتهى، جمدت الأرض وانتهت الحياة، ونهار دائم كذلك لاحترقت الأرض ولم تصبح صالحة للسكنة ولا بقيت حياة. تابع الليل والنهار آيتان من آيات الله تبارك وتعالى، آيتان في الخصائص، هذا مشرق مضيء ليعمل الناس ويجتهدوا وفيه الحرارة، وهذا مظلم بارد ليكون مكان للسكون والهدوء والراحة. هذا يأخذ من هذا وهذا يأخذ من هذا صيفا وشتاء لتتم فصول، وهذه الفصول يتم بها أنواع من التغيير، وبهذا التغيير يكون كثرة النبات وكثرة الثمار واحتياج هذا وهذا. هذا أمر عظيم جدا في اختلاف الليل والنهار. فهذه آية كذلك من آيات الله تبارك وتعالى فيما نفع الله تبارك وتعالى بها العباد، وآية على أنه لا يمكن أن يفعل هذا إلا الله تبارك وتعالى، وأن هذا الذي فعله الله من الليل والنهار من رحمته، ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وما أنزل الله من السماء من رزق، وما أنزل الله من السماء من رزق يعني إنزال الله تبارك وتعالى من السماء من رزق اللي هو المطر، وهذا المطر هو الرزق، سماه الله رزق لأنه هو الرزق الحقيقي. الأرزاق كلها إنما هي تابعة للمطر، فنزول المطر هذا الخير، وبه يكون أولا تكون به يعني سقيا الناس وحياتهم، وسقيا ما خلق الله تبارك وتعالى من الأحياء، وبها حياة الأرض وحياة النبات. إذا حيا هذا ثم إنه تعيش على مثلا المملكة هذه النباتية يعيش عليها الحيوان ويعيش عليها الإنسان، والإنسان كذلك يعيش على ما يأكله من يعني الحيوان، فهو أساس الرزق. وما يعيش الإنسان على الحيوان هذا لباسه وطعامه وشرابه وركوبه. فهذا المطر النازل من السماء هو الحياة، وجعلنا من الماء كل شيء حي. أرزاق الناس بعد ذلك كلها تابعة لهذا الرزق الذي أنزله الله تبارك وتعالى. قال فأحيا به الأرض بعد موتها، أحيا به الأرض بعد موتها، أحياها بالنبات بهذا المطر النازل من السماء. وتصريف الرياح، تصريفها تنويعها، فإن الرياح التي تسير
على هذه الأرض متغيرة متعددة، من الشمال إلى الجنوب، ومن الجنوب إلى الشمال، ومن الشرق إلى الغرب، ومن الغرب إلى الشرق، وبين كذلك هذه الجهات شرقية غرب، شمالية شرقية، شمالية غربية، وهكذا. تمر من أماكن باردة إلى أماكن حارة فتلطف الجو، تأتي من أماكن حارة إلى أماكن باردة فتدفئ الجو. تحمل يعني هذه الملايين من أطنان الماء في هذه السحب الثقال، يحملها الله، يحمل السحب الثقال المليئة بالماء، تحمل بهذا الهواء وبهذه الريح، تدفعها وتزجيها من مكان إلى مكان، ترفع. يثير الله تبارك، يعني يثير بهذه الأرواح، بهذه الرياح السحاب، ويرفعه الله تبارك وتعالى إلى طبقات الجو، في طبقة معينة تسير فيه. اختار الله تبارك وتعالى طبقة من أنسب أنسب ارتفاع لهذا، فوق الناس بمستوى معين، فوق رؤوسهم. لو كان منخفض لا حطم ما حطم في جريانه، وعطل ما عطل، ولو كان بعيد لا أصبح مشتتا ضائعا، ولكنه جعله الله تبارك وتعالى في هذا المكان المناسب تماما. فالرياح تحمل هذا، تحمل وتوزع المطر على ظهر هذه الأرض دون إزعاج، ودون أن تقفل طرقنا وأن تدمر معيشتنا، بل بهذا التصريف العظيم من تصريف الله تبارك وتعالى وتصريف الرياح. كذلك من تصريفها أن بعضها يكون رحمة وبعضها عذاب، فالريح تأتي بالرحمة وتأتي بالعذاب كذلك. وهذا من من آيات الرب تبارك وتعالى، أنه يرحم عباده بما شاء، وقد يعذبهم ويعاقبهم بما شاء سبحانه وتعالى. آيات، كل هذا آيات، لكن لقوم يعقلون، لناس عندهم عقول يعقلوا بها. مفهوم هذا أن من لا عقل له ولا يعقل فإنه لا يستفيد بهذه الآيات، يرى كل هذه الآيات ولا يستفيد بها، كما قال جل وعلا: وكم من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. إذا كان يعرض عن هذه الآية، لا ينظر إليها ولا يتفكر فيها، فكيف يستفيد بها؟ ما يستفيد. قال جل وعلا: تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. تلك هذه التي قرأها الله تبارك وتعالى مشير إلى هذه وأخبرنا بها. تلك آيات الله، من خلق السماوات والأرض، من خلق الإنسان بما بث الله من دابة، من اختلاف الليل والنهار، من الماء الذي أنزله الله تبارك وتعالى، الرزق الذي أنزله الله تبارك وتعالى من السماء فأحيا به الأرض بعد موتها، من تصريف الرياح. قال جل وعلا: تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟ سؤال يراد به التقرير، بأي حديث يحدثون به هؤلاء المعاندين المكذبين بعد الله، تذكيرهم بالله خالق هذا الخلق سبحانه وتعالى، وتذكيرهم بآياته في الخلق، يؤمنون؟ هل هناك حديث آخر يمكن أن يحدثوا به فيؤمنوا بالله تبارك وتعالى، والحال أن الله تبارك وتعالى يحدثهم هذا الحديث عن نفسه سبحانه وتعالى، وعن صفاته بأنه العزيز الحكيم الذي أبدع هذا الخلق، وعن هذه آياته يفصلها لهم، آياته السماوات والأرض، خلق الناس، ما بث فيها من دابة، اختلاف الليل والنهار، المطر النازل لهم من السماء، تصريف الرياح، كل هذه آيات الله تبارك وتعالى يخبرهم بها، وأن هذه آياته والدلالات التي تدل عليه سبحانه وتعالى، وهم مع ذلك لا يؤمنون. فهات حديثا بعد ذلك يؤمن به هؤلاء المعاندون المكذبون، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟ نقف هنا ونستغفر الله تبارك وتعالى من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.